باركينج عند كلينينج باركينج على باركينج. جاي اللي هناك ده خط اسود في الارض صراحه عدد لا نهائي من العجل. حط ايدك شمال، المكان العالي فيه 16 مكان فاضي تقدر تأجر فيه العجله، وموجود نوع تاني من العجل 1800 خط العجل السريع جميل جدا ب 600 يورو. دي البطاريه اهي. اهلا بيكم في فيديو جديد هنا في هولندا. زي ما احنا كنا بنشوف دايما في فيلم همام في امستردام العجل وكتر العجل هنا في هولندا، وان في لقطه في اخر الفيلم ان هو هينزل من العربيه ويروح يركب العجله، وانه خلاص كده اتطبع بالثقافه الهولنديه، وان ازاي العجل في امان مع الموتوسيكلات مع العربيات مع الاتوبيسات والمشاة كمان، وكلهم في مجتمع واحد وكل واحد عارف بيعمل ايه. وهو ده موضوع فيديو النهارده، العجل في هولندا. اول حاجه تاريخ العجل هنا في هولندا بيرجع لسنه 1817. اخترع اول عجله كانت بتمشي وانت راكبها، بعد كده عجله بكرسي، بعد كده عجله بكرسي اصغر شويه، بعد كده عجله ببدلات، وبعد كده استعملوا عجله بجنزير، وبعد كده عجله بشكلها المتعارف عليه، وبعد كده اخر حاجه العجله الكهرباء. ومن 50 سنه فاتت عملوا مظاهره ان هم عايزين مكان امن وطرق امنه يركبوا فيها العجل بجانب العربيات. عشان كده بقى في طرق بالعجله بتوصل طولها 37 كيلو متر، ومخليها كل مدن هولندا متصله ببعض، وتعرف تروح من اول هولندا لاخرها عن طريق العجله. تعالى بقى نقسم الفيديو لثلاث حاجات. اول حاجه هنروح محلات العجل ونشوف اسعار العجل هنا كام، بالذات العجل الكهرباء. تاني حاجه هنشوف ازاي حلوا مشكله كتر العجل هنا في هولندا، وليه رئيس الوزراء بيروح شغله بالعجل. تالت حاجه العجل وقوانينه هنا في هولندا. هتقولي ان في قوانين العجل هنا في هولندا، هقول لك هي مش قوانين قوي على قد ما انها حاجات كبروا وتربوا عليها بيعملوها من صغرهم عشان يبقى كله في امان. والحاجات دي هتفيدك لو انت جاي هولندا قريب سياحه او اقامه او ايا كان، عشان تشوف الناس دي بتطبق قوانين العجل هنا في هولندا ازاي. اول حاجه قوانين العجل هنا في هولندا والشارك تيس. يعني على سبيل المثال اي طريق هنا لونه احمر ده بيبقى مخصص للعجل، والاسفلت الرصاصي ده بيبقى مخصص للعربيات. على سبيل المثال دي حاجه اسمها الشارك تيس، يعني سنه القرش. البوز بتاع السنه ده اتجاه هناك، معنى كده ان اي عربيه او عجله جايه من الاتجاه اللي هناك ده لازم تقف لاي عربيه او عجله جايه من هنا. انا جاي دلوقتي فالعربيه دي لازم تقف لي عشان انا اكمل، وبعد كده بعد ما انا اعدي هتلاقيها هي عدت عادي. وتاني حاجه معانا هنا وهي في هولندا في اشارات مرور خاصه للعجل. اول حاجه بتيجي هنا بتضغط على الزرار ده، بعد كده بيبقى فيه زي تايمر كده بيبتدي يعد الوقت اللي انت تستناه، وبعد كده الاشاره بتبقى خضراء وتعدي. وساعات بيبقى موجود في معظم اشارات المرور هنا زي مستشعر او خط اسود في الارض. على سبيل المثال في خط اسود هنا اهو، وفي نفس الوقت برضو موجود واحد تاني. الخطوط دي زي ما انتم شايفين المربع ده، دي بتبقى عباره عن مستشعرات. المستشعرات دي لما بتعدي عليها بالعجله بيبتدي لون اشاره المرور يتغير من اللون الاحمر للون الاخضر من غير ما تضغط على الزرار، وتبقى موجوده في معظم اشارات المرور، مش كل اشارات المرور هنا في هولندا. تالت حاجه ودي المهمه جدا، لو انت رايح يمين لازم تحط ايدك يمين، ولو انت رايح شمال زي ما انا هعمل دلوقتي تحط ايدك شمال وتبص وراك وبعد كده تعدي. الموضوع ده مهم جدا هنا في هولندا، لانك بتعرف اللي جاي وراك لو انت رايح يمين رايح يمين، لو انت رايح شمال رايح شمال. والموضوع ده هم بيعملوه بشكل تلقائي عشان يتربوا عليه. نيجي بقى الرقم 2، ان هم ازاي قدروا يحلوا مشكله كتر العجل هنا في هولندا. زي ما انتم شايفين ورايا كده عدد العجل يعتبر لا نهائي، وعشان كده تقريبا كل الهولنديين بيروحوا شغلهم بالعجل، وسواء كابلز برضو خارجين بيروحوا بالعجله، سواء اطفال رايحين المدارس بيروحوا بالعجله. يعني تقريبا المواطن الهولندي بيقضي 90% من مشاويره بالعجله. على سبيل المثال دي المستشفى في المدينه اللي انا فيها، وتلاقي جنبها على طول جراج العجل مقفول عليه في مكان مخصوص بس للعجل. وده مبنى سكني اهو، حاطين برضك ايه الحديد ده هنا اهو عشان تعرف تيجي تركن عجلتك عادي
لو جاي المبنى السكني ده. وده خلى عدد العجل هنا في هولندا اكتر من 23 مليون عجله. اهو كلامي كله هنا عن الناس السليمه اللي هم يقدروا يسوقوا عجل عاديه. اما اخواتنا طبعا ذو الاحتياجات الخاصه قدروا برضو يعملوا لهم عجل مخصوص. يعني مثلا قدروا يعملوا عجل مخصوص تبقى قاعد وفارد رجليك، وبرضو تبدل عجله مخصوص للناس اللي ما بتعرفش تتني ركبتها بشكل سليم. في نوع من انواع العجل بيبقى بصندوق من قدام الاطفال بتقعد فيه والاباء بيبقوا سايقين العجله. وفي نوع تاني من العجل بيبقى دبل يعني كرسيين في العجله. شفت بصراحه انواع مختلفه كتيره جدا من العجل هنا في هولندا. ده خلاهم ان هو اكتر شعب في العالم بيشتري عجل سنويا بمعدل مليون عجله سنويا. فده خلاهم يواجهوا مشكله كبيره جدا في عدد العجل اللي بيزيد سنويا هنا في هولندا. فدايما تلاقي في اي سنتر هنا في هولندا مكان مخصوص تحط فيه عجلتك. عشان كده اخترعوا جراج بيبقى موجود تحت الارض، بيبقى موجود في معظم المدن الهولنديه، وبيبقى موجود تقريبا جنب محطات القطر هنا في هولندا. فيلا بينا اوريكم الجراج ده في المدينه اللي انا فيها هنا. بص انا حاليا في طريقي للجراج، وبالصدفه ده الاستاد بتاع المدينه اللي انا قاعد فيها. وبص عدد العجل اللي موجود حوالين الاستاد قد ايه. ابيض. بص عدد العجل قد ايه. بصوا ده كله عشان في ماتش جوه هنا في الاستاد اللي ورانا ده. حتى الكشافات بتاع الاستاد اهي، وكل دول جايين بالعجل. صراحه عدد لا نهائي من العجل. وبالمره تعالى اوريكم انواع العجل اللي انا قلتها لكم. وده نوع تاني من انواع العجل تقدر تاجره لما توصل محطه القطر لو انت جاي من مدينه تانية. هبقى اشرح لكم اكتر لما نوصل الجراج بتاع العجل. وده نوع تاني من انواع العجل بيبقى عجل كهرباء بالكامل، وده يعتبر من اغلى انواع العجل هنا في هولندا، وهتعرفوا سعره كام بس كملوا معانا الفيديو للاخر. وده نوع تاني من انواع العجل اللي قلت لكم عليه، بيبقى الاطفال بتقعد هنا، وفي برضك ليهم حزام اهو، والاباء بتقعد هنا. ومعظم الانواع ده من العجل بيبقى عجل كهرباء، بيبقى الموتور هنا اهو والعجله اهي. ممكن تكونوا سامعين من جوه صوت تشجيع الناس الماتش اللي شغال. فيلا بينا نكمل طريقنا لجراج العجل اللي موجود هنا في المدينه. احنا وصلنا الجراج اهو، ودي محطه القطر في المدينه، ودي محطه القطر في المدينه اللي انا قاعد فيها. وعاملين حركه ذكيه قوي عشان وانت منزل العجله ما تجريش منك. اول حاجه عشان تخش الجراج ده لازم يبقى معاك الكارت ده. الكارت ده بيبقى عباره عن كارت مواصلات بتقدر بيه تركب جميع المواصلات في هولندا. ولو طبعا جاي سياحه تقدر تشتري الكارت ده المده اللي انت عايشها هنا في هولندا. المكان ده على مساحه كبيره جدا زي ما انتم شايفين، وممكن تحط عجلتك فوق زي كده او عجلتك تحت. وبرضه بتقدر تشوفها عن طريق اللوحات اللي موجوده هنا. يبقى مثلا بوفن يعني المكان العالي فيه 16 مكان فاضي، واندر يعني المكان اللي تحت موجود فيه حوالي 5 عجلات فاضيين. واللوح دي واخده الطريق كله. في ارقام زي ما انتم شايفين بتحدد رقم الشارع اللي انت فيه. يعني مثلا ده شارع رقم 8 عشان تعرف عجلتك انت حاططها فين بالظبط. وتعالوا معايا اوريكم ازاي بتحط عجلتك فوق هنا. فمثلا المكان ده فاضي اهو. اول حاجه بتسحب ده كده، وبعد كده تنزله تحت وبيثبت. بعد كده هاخد عجله مراتي هي اللي بتصور حاليا، بتحاول تقوم رافع العجله كده، حاططها كده الاول، وبعد كده الموضوع مش نافع. بص هو الاحسن انك تحط العجله تحت ما تحطهاش فوق. وبعد كده ايه، تحط العجله كده وتسيبها وتمشي. لا طبعا بعد كده تقوم واخد العجله ساحبها فوق، بعد كده تدخلها جوه. بس بصراحه الاحسن انك تحط عجلتك تحت ما تحطهاش فوق، عشان كده معظم الوقت فوق بيبقى فاضي عن تحت. المكان اللي ورايا ده مكان ده تقدر تأجر فيه العجله، وموجود في معظم المدن الهولنديه هنا في هولندا. على سبيل المثال العجله بتبقى شكلها كده اصفر فازرق. ده ب 4 يورو 45 سنت في اليوم، ولازم يبقى معاك الكارت ده. ولو انت جاي سياحه تقدر تشتري الكارت ده. تعالوا نروح لتالت حاجه معانا في الفيديو النهارده، وهي اسعار العجل هنا في هولندا. وصلنا المحل اهو، وكله عجل اللي هو العجل الكهرباء، وده يعتبر اغلى عجل موجود هنا في هولندا. على سبيل المثال دي عجله اهي، عجله ديليفري عامله 3000 يورو.
دي برضك عجله فات بايك، الكاوتش بتاعها تخين للرمل وكده، عامله 2200 يورو. ده نوع تاني من العجل، بيبقى عجل صغير، دي عامله 600 يورو. ودي برضك عجله كهرباء، دي عامله 1200 يورو. دي طبعا عجله الجبال، في منها الوان مختلفه، يعني مثلا اللون ده عامل 1849 يورو، وفي منها كذا لون، يعني اللون ده جميل جدا. في برضك بيبيعوا السكوتر ده، في حاجات مستعملة وفي حاجات جديدة يعني. وفي هنا كل قسم ده خاص بالخوذ وكده. ده مثلا موتوسيكل كامل عامل 1899 يورو. في برضك العجلة دي عجلة كهرباء، دي البطارية اهي، عاملة 1649 يورو. دي كلها سكوتر وفيزب جديدة، عاملة حوالي 4239 يورو. طبعا انا مندهش من الاسعار غالية جدا مقارنة انك بتشتري عجل. بس العجل الكهرباء يعتبر من اغلى انواع العجل هنا في هولندا. عندهم برضو الحاجات كلها الخاصة بالعجل، يعني مثلا في هنا البتاع ده، البدلات، اكسسوارات العجل، في كراسي للعجل، وكل دي باسعار مختلفة. يعني ده الكرسي ده مثلا عامل 109 يورو. بس دي كانت اسعار العجل الكهرباء هنا في هولندا. لكن انت ممكن تشتري عجله عاديه هنا في هولندا ب 25 او ب 30 يورو من على موقع اسمه مارك بلات. بيبقى موقع هولندي، ساعات الناس بتحط عليه عجل رخيصه جدا. لو انت جاي هنا هولندا سياحه اسبوع او اتنين، ممكن تشتري عجله من دول ب 25 او ب 30 يورو، وقبل ما تسافر تاني تبيعها او تديها لشخص. وهسيب لكم اللينك بتاعه تحت في الديسكربشن. وحابب اقول ان هم من كتر استعمالهم للعجل هنا طول حياتهم مخلي دايما صحتهم حلوه. حتى متوسط عمر الهولنديين هنا بيوصل ل 80 سنه. والحاجات دي كلها خلت رئيس الوزراء الهولندي بيروح برضك شغله بالعجله. لما دورت اكتر في الموضوع ده، لقيت ان هو كان شغال مدرس قبل ما يبقى رئيس وزراء، كان بيروح شغله بالعجله قبل ما يبقى رئيس وزراء. ورغم سلطته حاليا ان هو رئيس وزراء، ما زال متمسك بالثقافه الهولنديه وبيروح برضك الوزاره بالعجله. بس عزيزي المشاهد، هل انت في يوم ما ممكن تروح شغلك بالعجله او بتروح شغلك بالعجله؟ ابقى اكتب لي في الكومنتات. لو حابب تستفسر عن اي حاجه هنا في هولندا، ابعت لي على الانستجرام، هتلاقي اللينك تحت الفيديو. وما تنساش ترن الجرس وتعمل سبسكرايب للفيديو. واشوفكم الفيديو الجاي. يومكم لذيذ. سلام. No parking, no cleaning.